عارفين التلوث البصري هو ده اللي احنا بنشوفه في اختيارات حسام حسن لماتشين جيبوتي وغينيا بيساو. اختيارات عشوائية، اختيارات لو يطلع يقول عليها كده ان انا بختار اللعيبة عشان انا بحب اللعيب ده، سواء هو بيلعب او ما بيلعبش او بيقدم مستويات سيئة مع الفريق بتاعه، انا برضه هختاره عشان انا بحب اللعيبة دي، انا مش هغير لعيبتي. هو بيطلع يقول كده من اختياراته. مختار مصطفى شوبير والبلعوطي، ان هو اصلا البلعوطي مش مهيأ ان هو يلعب في منتخب مصر، وكمان الشوبير اللي هو ما بيلعبش مع النادي الاهلي، وسايب احمد الشناوي وعامر عامر اللي بيقدموا مستويات كويسه جدا مع فريقهم. احمد الشناوي في افريقيا وانتر كونتيننتال بيعمل اداء كويس جدا مع بيراميدز، ولا راح منتخب اول ولا منتخب محليين. عامر عامر نفس الكلام، عامر عامر اكتر حارس عمل كلين شيت في الدوري وما بينضمش ولا هنا ولا هنا. لكن تعالى هنا اقول لك ان كمان مختار خالد صبحي ورامي ربيعه وعمرو الجزار وحسام عبد المجيد. بالنسبه لي عمرو الجزار كمالة عدد ومش هيشمها اصلا في المنتخب، وحسام عبد المجيد بيعمل اداء مش احسن حاجه مع الزمالك الفتره اللي فاتت وبرضه انضم لمنتخب مصر. كمان رامي ربيعه، انا مش فاهم انت شايف ايه في رامي ربيعه وخالد صبحي ان هم ينضموا المنتخب، وشايف ان هم لعيبه كويسه ان هم ينضموا، واحنا مش شايفين كده، الجمهور مش شايف كده خالص. خالد صبحي اللي ما بيلعبش غير كل فين وفين مع المصري، ورامي ربيعه اللي ما بيأهلوش اصلا ان هو يلعب كوره، ما اعرفش هو بيلعب كوره ازاي. وسايب احمد حجازي وياسين مرعي، ياسين مرعي واحمد حجازي بيعملوا اداء كويس جدا مع الاهلي وفي السعوديه، وكانوا يستحقوا ان هم ينضموا للمنتخب في الماتشين دول. كمان انت بتختار لعيبه يعني الى حد ما كويسه، واحنا عارفين انهم مستواهم كويسه، لكن مش هيشموها. يعني انت هنا في القائمه دي انت مستبعد عمر مرموش، او عمر مرموش هو اللي اعتذر للتواجد في المنتخب. هل انت بقى ممكن تلاعب ابراهيم عادل؟ هل انت هتلاعب زيزو ناحيه الشمال؟ طب احنا عايزين نشوف، مع ان احنا عارفين التشكيله كويس قوي من قبل ما الماتشين يلعبوا. تريزيجيه هو اللي هيبقى ناحيه الشمال، صلاح هو ناحيه اليمين، ومصطفى محمد او اسامه فيصل هو الهجوم. وكمان مستغرب جدا من عدم انضمام صلاح محسن. صلاح محسن بيقدم اداء كويس جدا مع المصري وبرضه ما انضمش للمنتخب، ولا منتخب اول ولا منتخب محليين. وكمان انت ازاي بتلاعب اسامه فيصل على مصطفى محمد؟ ده يدل ان حسام حسن بيحب لعيب معين، و عنده مشكلة مع مصطفى محمد الفترة اللي فاتت، ومش عايز يلعب مصطفى محمد أساسي وبينزله في آخر 10 دقايق أو ربع ساعة. أيا كان هنشوف حسام حسن هيلعب ازاي. كده كده ماتشين مضمونين، كده كده حتى لو اتعادلت الماتشين الجايين دول هتصعد كأس عالم بنسبة 100%.